عمي ابنك الف مرة حاجيته، قلت له عمي لا تفوت منا، لا تفوت منا، هو جاي يلعب ويا انت الكلب. مو قاعد هنا جاي يلعب ويا الكلب ما وخرته. عمي انا قاعد هنا، أنا ابنك يلعب ويا الكلب، اخذ ابنك وروح. عمي اذا الولد تسمم لو فد شي بمسؤوليتكم ترى اخذه من يمك. ما تحصل من يمك. الله كريم، الله كريم، الله كريم. السلام عليكم. سلام هلا حبيبي، على قلبي. ابراهيم، هاي جاشتك تسوي بيها وخير من خدمتك. خادم ربك، ليش تحسب بيها كلها؟ 5 ملايين. هاي 5 ملايين انا مصاحب. والله فيها فلوس. اعرف بيها فلوس، خير بيها الحمد لله، بس انا رايدها بيت تستعملها. 4.5. بعد شوف كان. هاي 4 قفلها، شايف فيها كل الخير. اعطيك محصولها، بس اشوف شو محصولها بالنهاية. يعني اعطيني حسابها. خل اخلص محصولها والله. والله شايف كل الخير والله. بس انا خلصت محصولي، اريد حساب بالنهار.